أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاليوم لا يملك فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا لبعض نفعا لا ضرا لا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق
لما جاء هم إن هذا إلا سحر مبين صدق الله العظيم.